إذن السلام عليكم مجددا الإخوان جميعا اللي غادي يشاهدوا المباشر أو اللي غادي يشاهدوا من بعد. إذن نحن دائما في قصر واحد إيش اليوم الأحد 8 فبراير 2026، من بعد ما شفنا أو قرينا بعض الأخبار في وسائل التواصل الاجتماعي كتقول لك تم استرجاعه. حنا جينا نشوفوا هاد الناس اللي استرجعوه مازال ما لقيناش. في اللايف الماضي، في الجزء الماضي كنا توقفنا عند نهاية القصر، دخلنا منطقة أخرى. هذا الجزء هذا تقريبا فيه الأغلبية مقابر. كنشوفوا هنايا مقبرة كتسمى مقبرة إنورار يعني النوادر بالدارجة الأمازيغية، إنورار أو إيرونان على حسب اللهجات. إذن حنايا مقابر ديال الأجداد ديالنا رحمهم الله. تقريبا بدا هذا الشيء الدفن هنايا في على الأقل في بداية القرن العشرين ونهاية القرن التاسع عشر. السلام عليكم دار قوم مؤمنين، أنتم السابقون ونحن اللاحقون. نسأل الله لنا ولكم العافية، نسأل الله لنا ولكم العافية من العذاب ومن الإساءة، لأن كاين مقابر في هذاك التدخل اللي داروه حرس الوطني واللي سميوه الجزائري، تم تدنيس والعبث بمقابر وتهديم ضريح ديال سيدي إبراهيم بن محمد، إضافة لواحد الغرفة صغيرة كانت بجانبه كانوا كيدخلوا فيها الزوار. إذن هنايا غادي نشوفوا. إذن على اليمين كاين هادو تقريبا هما إنورار، هما النوادر، هما هادو اللي في نفس الوقت كيتستعملوا مقابر بعض الأحيان. حنا وصلنا لهذه المنطقة هذه، وأذكر بأن هنايا كاين واحد مدفون، جوج ديال الشهداء، واحد جزائري وواحد مغربي. إذن للتاريخ مدفون هنايا واحد الشهيد جزائري كيتسمى نور الدين قطاف البوزيدي. كان القبر ديالو هنا واضح، يبان لي هذا الشيء بحال اللي تردم. كان حتى واحد الحجرة مكتوب فيها الاسم ديالو، أعتقد بأنه هو هذا. إلى جانبه غير بعيد واحد الشهيد مغربي هو محمد يحيى رحمه الله. هذاك قطاف البوزيدي استشهد في شي معركة معارك. والمغربي محمد يحيى قتله الفرنسيون فوق التراب المغربي، لأنه يعني كان سارح ومع جا مروح. جات واحد القافلة، واحد الرسل ديال الآليات الفرنسية، طلبوا منه التوقف. ربما كانوا باغيين ربما شي تفتيش ولا، لأنهم كانوا كيوقفوا الناس كيسولوهم يطلبوا المعلومات، ولكن رفض التوقف وحاول الهرب، ولكن قتلوه رحمه الله. انت هو مدفون في المنطقة هذه. إذن على اليمين دائما كاين الواحة، أشجار النخيل، أشجار الزيتون. هذه بعض البنايات اللي كانت كتستعمل بحال نقولوا يعني كوريات ديال المواشي. يعني كنحاول أي حاجة عندها هنايا عندها شي مرتبط بها شي حدث أو شي حاجة من الذاكرة نحاول نذكرها.
هذه دار التراث، دار المحافظة على التراث والنقوش الصخرية. هذه واحد المنشأة ثقافية تدشنات في 2014. أذكر دائما هذا المباشر من واحد إيش التي زعموا أنهم حرروها، لا أدري مما حرروها. وهنا نقول لهم شكون نتوما اللي تحرروا إيش؟ إيش هو الذي حرركم؟ إيش حر دائما، كان حرا وسيبقى حرا. والذي حرركم نهار كان الفرنسيين يطاردونكم وكنتم تلجؤون إلى إيش؟ إيش كان دائما حرا بأهله الأحرار الذين رفضوا أن يساوموا على حريتهم. ندخل شوية هنا في الواحة. لا شيء هنا سوى الطيور تزقزق. إذن نتوقف هنا، وأذكر هذه جولة على المباشر من واحة إيش. حنا الآن في قلب الواحة، يعني تحت، هبطنا لتحت، يعني رحنا يعني على بعد مئات الأمتار من القصر في وسط الواحة. إذا ما تنساوش بارطاجيو إذا كان هذا الأمر يعني كيبان لكم مهم، باش نعرفوا الحقيقة ونعرفوا زيف الادعاءات اللي كينشروها. على كل حال هي ما عندها قيمة، لأنها منشورات اللي موجهة بالخصوص للداخل باش يوهموا انفسهم بانتصار. اذا شكرا والسلام عليكم.